يعني هي غرقت تقريبا. هي أوه! ده كده تحت الرصيف طبعا. ده كده الشارع بتاعنا. يا نهار اسود، وكده الميه عماله. يا نهار اسود، انا ماشيه على ده في البحر كده. طيب انا مش عارفه ازاي هوصل لعربيتي، بس انا خلاص الميه لحد ركبي. وادي عربيتي بقى اللي هناك اللي غرقانه نصها دي. دي عربيتي اللي غرقانه، انا مش عارفه اوصل لها ازاي. يعني انا مش عارفه اوصل لها ازاي والله. يا نهار اسود. يا ماما، انا كده الميه لحد ركبي. يا خرابي يا خرابي. يا ماما يا ماما، ده في حد غرقان هنا. يا ماما يا ماما، يا جماعه في حد غرقان هنا. يا ماما، امشي ازاي؟ يا ماما.